يا رب. نورة انا ماشي على الشغل، عاوزة حاجة؟ لا عاوزة سلامتك. اه ايه في ايه؟ ظهري تعبني بقاله يومين كده، مش قادر انزل على الشغل. شكلي هريح النهارده كده واخر النهار اروح اكشف. تروح ايه؟ اكشف. تكشف ايه؟ حيلك هي وصلت لكشف؟ انت بتكبر الموضوع لكده. ادخل ريح ظهرك شويه وخد لك حبايه مسكن عشان تقدر تنزل بكره، وبعدين تكشف منين؟ احنا الفلوس اللي معانا يا دوب ماشيين، هو كتر فلوس وخلاص ولا ايه؟ ان شاء الله خير، ان شاء الله خير. انا هدخل بس افرد جسمي دلوقتي وان شاء الله ابقى تمام. ادخل يا اخويا وانا هدخل اغير هدومي عشان هنزل اجيب شويه طلبات. ماشي. قال تكشف جاي. نام يا اخويا. قال اروح اكشف جاي. هو كتر فلوس ولا ايه؟ احنا معانا فلوس، الفلوس اللي معانا مشينا بالعافيه. نام لك شويه. ايوه. ايه يا عم في ايه؟ تعالى يا حماتي. مالك في ايه؟ تعبان شويه كده يا حماده، ظهري كده. ظهرك برضو؟ حتى ما اقدرش انزل الشغل. من امتى يا ابني الكلام ده؟ بقالي يومين كده تعبان يا حماتي. بقالك يومين؟ يعني انت بقالك يومين ظهرك تعبان والنهارده ما قدرتش تنزل الشغل من ظهرك ومستني اما تقع تموت؟ طب ما رحتش كشفت ليه يا عم؟ اكشف يا حماده، دكاتره ودواء يا حماده ومصاريف. البيت اولى ولا عيال يا حماده؟ لا حول ولا قوه الا بالله. ازاي ونورة سايباك كده ازاي؟ طب نورة وراها ايه طيب؟ سايباك ازاي؟ لا مين اللي قال لك كده؟ ده اتحايلت عليا وعملت تحايل عليا وتقول لي تعال نروح نكشف، وانا قلت لها لا عشان ما انا عارف انها مش هتسيبك، اخت بنت اصول بنت حلال مش هتسيبك هي. حتى هي نزلت بس راحت تجيب شويه حاجات للبيت كده والعيال. طب انت هتفضل مهمل في صحتك كده عشان خاطر شويه حاجات للبيت والعيال؟ الله يعين هم عليها فيه. طب بقول لك ايه، انا معايا فلوس، تعالى هنكشف عليك وهجيب لك الدواء واللي انت عايزه هنعمله لك. ربنا يوسع عليك. برضه انت عامل فرج مستوره؟ لا مفيش فرج ولا حاجه. انا هدخل بس كده ارتاح يابا وهبقى تمام. انت دخلني بس ارتاح جوه وانت ادخل كده استنى اختك. لا هدخل ايه بقى؟ انا هتكل على الله، هنيمك على السلاك وهتكل على الله. ايه يا عم ايه ما انت غريب. استنى اختك يابا على ما تيجي، انت جاي من المشوار. بس انا هدخل ارتاح جوه معلش. طب تعالى يا اخويا على مالك. ماشي يا حبيبي. على مالك يا رب. على قد من مالك. الله يا حماده اخويا، اتاري الدنيا منوره والله. ايه يا اخويا؟ ايه يابا؟ النبي نورت الدنيا. عامله ايه يا نور؟ عامل ايه يا حبيبي؟ الحمد لله والله تمام. ايه مين فتح؟ علي، جيت لقيت علي بيتسند على الحيطان، فتح لي الواد ماسك ظهره، صعبان عليا الواد ده بيقول لي بقالي يومين مش قادر اتحرك، والنهارده ده كان نازل يروح الشغل ما قدرش. طب هو عامل ايه دلوقتي يا حماد؟ شجلجان عليه يابا. الله يبارك لك يا اختي يا نور يا رب. لا جوزك حلو يابا، احسن واحده بيتحسن الحمد لله. بس بقول لك ايه، هو كان بيتكلم معايا بصراحه، انا كانت دماغي في السما، قاعد عمال يقول لي اختك بنت اصول بنت ناس، ماتت عليا عشان اروح اكشف، اتحايلت عليا قالت هو احنا لينا في الدنيا غيرك؟ ده انت سندنا، ده انت سند وسند عيالي. قلت له نور عملت كده؟ قال لي اختك بنت اصول. الله يبارك لك يابا ويجعله في ميزان حسناتك يا رب. اهم حاجه الواحده يا نوره، اهم حاجه للواحده جوزها هو اللي باجي لها يم. انا مش هقول لك، ما اكيد انت عارف. يعني هو قال لك كده؟ قال لي كده عليك والله، وكنت فرحان بيك ودماغي كانت في السما والله العظيم يا اختي. الله يبارك لك يا رب. هنعمل ايه يا حماده؟ هو احنا قلنا غيره؟ ربنا يخليه لي قلنا يا رب. انا حتى قلت له تهوى ما تروحش الشغل كام يوم كده بدل انت تعبان. خايف عليه يابا. الله يبارك لك. احنا قلنا غيره يا حماده. الله يبارك لك. قلت له ادخل ريح شويه وهنزل اجيب شويه طلبات للبيت من تحت. جبت شويه بس خلي بالك انا مش هسيبه، هناخده نكشف عليه باذن الله. انا معايا فلوس والحمد لله. ماشي خلاص يابا. قول ماشي. انت لو عايزه تزودي طلبات للبيت هجيب لك لا طلبات ما انا جبت يابا طلبات للبيت. جبت يعني؟ جبت ايه؟ ده شويه طلبات للبيت كده يا حماده. طب انت بتاخدي الشنطه من ايدي ليه؟ نعرف الاسعار، اعرف الاسعار بس، يعني اعرف في عروض اليومين دول مفيش عروض نبقى ده عارفين. طلبات للبيت زيت وسكر يعني. سهله، هو ممنوع حد يشوف الطلبات. طلبات للبيت، طلبات للبيت فعلا. كريمات، ايه ده؟ مرطبات، روج، وايه ده؟ ده في حاجات حلوه نزلت السوق سبحان الله. لا ايه ده بقى؟ لا فخمه، اختي فخمه من يومها. الله يبارك لك. هي دي شويه الحاجات اللي انت جايبهم للعيال؟ ده اللي انت سايبه جوزك تعبان ونازله تشتريه؟ هو ده اللي انت سايبه جوزك تعبان ونازله تشتريه وفرحانه ان جوزك بيقول لي اختك بنت اصول مش عايز يزعلني؟ يا ريتك كنت طلعت بنت اصول فعلا، يا ريتك كنت طلعت بنت ناس. نازله تجيبي لك شويه حاجات بتاع 1000 جنيه ومستخسره في جوزك يكشف.
نازله تجيبي شامبوهات وبلسمات وروج وكريمات ومرطبات وصنفره، وجوزك تعبان جوه مستخسر يكشف، بقول عشان اكل عيالي هجيب منين اشعه وكشف وعلاج، وانت نازله تجيبي مصفات وبلسمات. تفتكري انت كده بنت ناس؟ تفتكري انت كده بتحس ولا عندك دم؟ اذا ما كنتيش انتوا في وقت زي كده تبقي سنده، هو يبقى معاه مين؟ اذا ما كنتيش انت في وقت زي ده تبقى ظهره، هو يجيب ظهر منين؟ بقول لك ايه يا بنت الناس، جوزك جوه تعبان، جوزك جوه تعبان. حسي، خلي عندك دم يا اللي ما بتحسيش، كلام بس لكن فعل ما بنشوفش. الحاجات دي تتلم وترجع. هناخد جوزك نكشف عليه، وبعد كده اللي انت عايزه تجيبيه جيبيه، مش هيبقى لها لازمه وانت لابسه لبس حلو وجوزك تعبان معهوش فلوس يكشف. بنت الناس اللي بتجيب مكياجات وبتجيب برفانات وبتجيب حاجات حلوه وجوزها مرمي جوه شايل ثمن الكشف، شايل هم حساب الكشف، بيقول لك بيتي اولى وعيالي اولى. بقى جوزك ابن الناس الغريب اللي المفروض يشتكيني ليك، هو اللي بيريحني، بيقول لك بنت اصول وبنت ناس. انا هقول لك كلمتين اتنين بس يا بنت الناس، بيتك ده حد الله مغطيه، اللي ليا في البيت ده مش انتي، جوزك ابن الناس. انا وقت ما احب اشوفه انا هتصل بيه يجي للبيت اقعد معاه شويه، لكن طول ما انت كده حد الله بيتك ما يتدخل. هي دي تشرف؟ هي دي لو اختك تشرفك؟ هي دي لو اختك دماغك هتبقى ماشيه في السما دماغك مرفوعه؟ يا بنت الناس انا عايز اقول لك كلمتين، في حاجات كتيره جوه ما بتطلبش بتتحس. جوزك وابن الناس انت راس ماله في الدنيا، ما تبص لشبشبك اللي لابساه في رجلك بفلوسه، بص لهدومك اللي بتطلعي تتعاجي بيها قدام الناس بفلوس الراجل ده، اجل واجب لما يقع نشيله. ما تقولوش جوزي نايم جوه تعبان ومش معانا فلوس نكشف وانت نازله تجيبي بلسمات وتجيبي معرفش ايه. الله يبارك لك. حسي، ما هو لو ما لقيش حد يحس بيه يروح فين؟ نموته؟ ما هو مراته في الوقت ده لما ما تبقاش سند يبقى قلتها احسن. مراته في الوقت ده لو ما لهاش لازمه يبقى تروح تقعد عند بيت ابوها احسن. يا بنت الناس حسي، في مواقف كتيره قوي ما بينفعش فيها الكلام، لازم يكون فعل. يا بنت الناس المواقف او في حاجات كتيره جوه ما بتطلبش بتتحس. لو انت بنت اصول ومراعيه جوزك واخده بالك من بيتك وبتلبسي مقطع زي امهاتنا وزي مراتاتنا عشان عيالنا تلبس وتاكل وتشرب، الله يبارك لك. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.